مرحبا بك على راديو باب جديد. donc شفنا في الدورة هذه قاعدين نتاكدوا من الكلام اللي يمكن قلتونا في اول الموسم، انه l'effectif تقريبا نفس المستوى نتاع النادي الافريقي، مما خلى يمكن خروج حماد بعد 8 دقائق، كيف ورقة صفراء للبوغانمي خليك يمكن تحكمت في المقابله، نظرا زاد غياب خالد حاج يوسف وشكري بن سمير. صحيح، نحن l'effectif سنة عندنا effectif riche. شفنا كيف ما خرج pratiquement كيف كامل، من ايمن حماد ورقة حمراء، اسامة بوغانمي معناها deux fois 2 minutes، حميده deux fois 2 minutes. معناها زلنا le plus important pour avoir effectif riche في les compétitions هذوما، معناها عندك ست مباريات في ظرف قصير، faut savoir les gérer. انا اكثر شيء قلقني الاصابة نتاع خالد حاج يوسف، هي اكثر حاجة مقلقتني. انا c'est une pièce maîtresse بالنسبة لي انا défense. ان شاء الله يا ان شاء الله يحضر. وزيد نحن استجدنا باللاعب المهديه، معناها l'arrière نتاعهم، معناها الجيلاني معرف تاع l'équipe nationale، باش عاونا عمل l'entorse في l'entraînement، ما مش عاونا، لكن ما فيها فيك les joueurs اللي عندنا، وان شاء الله ربي يوفقنا. نحن نلعب بال effectif نتاعنا وربي يوفقنا. المستوى باش يمشي ويعلى ظهر ما هذا بدون شك في المباريات. كيفاش تعاملت مع اللعبيه؟ شفنا خاطر عدم استسهال المنافس في المباريات الاولى، المباريات الاخيرة تو في الدورة باش يقوى ال rythme. ايه، واش مازال demi-finale، finale، on n'a plus le choix. نحن اهم شيء باش نركزوا على مباراة الزمالك، هي اهم مباراة بس هذيك المفتاح نتاع الكاس. قدرة ربي يفوز المباراة هذيك الكاس. عندنا مباراة ماهيش سهله، ما نجم نقول منتخب مصر منتخب تونس باش تقابلوا مع بعضهم. ان شاء الله نكونوا حاضرين le jour J. واهم شيء من هذا الكل لازم الحكام يكونوا في مستوى. الى حد الان الحكام كانوا خارج الموضوع، خارج الموضوع. تمنيت يكون الجمهور حاضر اليوم. والله هذاك c'est le point d'interrogation، صدقني. حتى انا نحكي مع جوارات، تصور انت كان الجمهور نتاعنا 3000 ولا 4000 حاضرين، وكيش joueur اش نجم تعمل؟ معناها هذا خاصة امام الزمالك وقت نلعبوا لهم غاديك يحضر 12000 و 13000 متفرج، وهنا نلعب امام مدارج خاليه. والله ونحن منظمين، معناها تصور مش كل يوم قاعدين ننظموا. انا تمنيت والله كانت من جمهورنا حاضر ويفرح بالفريق والفريق يشجع الفريق وتكون فما ambiance ما بين اللاعبين. هذا malheureusement ما فماش، واكبر خسارة بالنسبة لنا نحن غياب الجمهور. يعطيك الصحه.